السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الكريم. أخواني الكرام، هذا درس آخر. الغاية من الدرس هو كيف إنه نغير طبقة الصوت إلى صوت رخيم، بمعنى إنه لو استمعنا إلى هذا الصوت، هذا الملف سجلناه من الموبايل. اسمعوا. يقول درويش في إحدى قصائده الشعرية: لم تأتي قلت ولن إذن. اسمعوا التغيير بعد ما عملنا عليه تأثيرات. قلت لن تأتي سأمضو ربطة العنق. يقول درويش في إحدى قصائده الشعرية: لم تأتي قلت ولن إذن سأعيد ترتيب المساء بما يليق به. نرجع على الملف الأصلي بس حتى تشوفون الفرق. سأعيد ترتيب المساء بما يليق بخيبتي وغيابها. نرجع على التأثير الآخر. خيبتي وغيابها أطفأت نار شموعها. ففي حال إنكم حابين تغيرون نبرة الصوت، ممكن نروح على الملف الأصلي، ممكن نختار كل الملف Ctrl A، وممكن نروح على Effects. طبعا هو تأثير الويفز، واحدة من مؤثرات فلات الويفز. نروح على VST3 ونروح على Pitch Shifter Waves ونختار هذا الستيريو ساوند شيفتر بيتش ستيريو. طبعا أنا خازن مسوي 2020 إنه نحرك هذا المؤشر إلى درجة معينة بحيث نسمع الصوت يكون مختلف. يقول درويش في إحدى قصائده الشعرية: بعد ما تختارون الليفل أو المستوى اللي أنتم حابيه، تضغطون هنا وتكتبون الاسم اللي أنتم حابيه وتضغطون أوكي. وممكن أي لحظة تروحون على الملف، وبعد ما تفتحوه، بعد ما تجون على هذا التأثير أو الفلتر، تروحون على اللي أنتم سميتوه وتضغطون أبلاي، وبعدها تسمعون للملف حتشوفوه إنه اشتغل بشكل سليم. طبعا هذا التأثير أنا أشوفه جميل جدا أحيانا لما نحب نغير الصوت إلى شكل آخر. لم تأتي قلت ولن إذن أوكي، فهذا كان درسنا، وإذا عندكم أي استفسار أو سؤال شكرا، تواصلوا معي وأهلا وسهلا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.